و déjà واحد النهار كانت وقعت كنت كان عندي interview في راديو، الاذاعة ديال راديو وجده، الاذاعة الوطنيه. وعيطوا الناس من غزوات ومن سميتها مغنيه، كيصحابتهم من algérien. حتى بدا كيقول لهم كاين شفت، قال لهم هذا راه مغربي ديالنا، حيت الطريقة ديال الخام ديال la voix ديالي والطريقة كيفاش كنأدي كيصحابتهم انا جزائري. عاد صحت لهم هذه الفكره، يعني ملي كنت كنمشي نغني في المساء كتغني اغنية ديالك راهي مغربي والشيء الاخر غير جزائري. alors الحمد لله انا في هذه الاعوام التالية خدمت على الريبرتوار. يعني دابا ملي كتمشي لاوروبا ولا مؤخرا كنت في كندا، كتغني في المساء كتقول كيف الوداد كيف الرجاء، الناس كيردوا عليك راه حنا كاع مغاربة اللي فهمتيني. يعني كتلقى واحد التجاوب. au même temps مثلا ملي كنغني لا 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 برك انا كلشي حافظها، خليني نبغيك كلشي حافظها، اختارت حياتها الاغنية دابا اللي راها كدوز بالقنوات كليب كلشي حفظها، نديها مغربية لهلا يخطي المراة، الاغنية اللي لقات واحد الاقبال كبير حتى وصلت الاغنية حتى لمصر، يعني حيت الايقاع ديالها شرقي والتوزيع شرقي. يعني كتحس بانك عندك واحد الريبرتوار. اش نمشي ندير برا؟ ما مشيتش شفت شنو كاين برا. يعني انسان الا ما كانش عنده واحد الهدف انه يديرو تما ولا عنده شي خدمة معينة، ولا انا كنقول ك artiste مغربي il vaut mieux نعيش بلادي، يعني نعيش بالقليل ولا بكثير الحمد لله ما خاصني حتى خير. وقلت لك الحاجة الكبيرة اللي عندي واللي كنحس براسي مالك شي حاجة كبيرة هي الحب ديال الجمهور، الحب ديال الناس كبار وصغار. وعندي واحد، اسمح لي واحد النقطه، عندي واحد الجمهور كبير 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 ديال الدراري.